شنو هن همين؟ مساعد جبت لنا قهوة، هسه نسكافيه. شنو لك؟ شنو؟ ايش وراها؟ شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ قول. هم تتزوج؟ طفيت الكهرباء علينا، لك طفيت الكهرباء علينا. من تتزوج تظلم الدنيا كلها. شنو اليوم همين؟ مصلحة الواقع ايش تعتبرها بس اخطب لي. شنو؟ شو اسوي لك؟ اخطب لك؟ انت شو تريد؟ تخطب ولا تتزوج؟ ايش جبت لنا والله اليوم؟ البارحة جبت لنا نسكافيه، يوميا نسكافيه طلعت بطولنا نسكافيه. غيرك بغير. باكر شو تجيب لنا؟ كيفك؟ من مدة شهر اذا دارينا نخطب لك. والله موتنا بالزواج. المدارة واللواقي خرب. يوم واحد عنده مصلحة، يوم واحد يباه يلعب جولة.